هلا حبايبي، اليوم اشتريت stand جديد لانه هذا كان مكسر ومقطع تقطع. شوفوا مقطع مقطع، حتى ما بي فيشه وشلون ملزق، يعني استغليته شر استغلال هذا. بس اليوم عطل خلاص، بعد ما يشتغل هذا. شوفوا حتى شلون ملزق ومكسر. على فكرة ها منه هم اللي ملزق، يعني مو بس منه منه. هذا اليوم اشتريته ب35,000. شلون يخبط، خل اشوف لكم اياه من يشتغل. طبعا على الريمونت يموت، يضعف وتتقلب هاي على الريمونت. شوفوا وتزيد الإنارة مالته، شوف هاي تقل وهنا نزيد. وحيل فرحانة بهذا ال stand حتى افتح بيه بث. شوفوا كله. ها اللي يقول لي نور عيونك عدسات لو لا، شباب بنات حبايبي، لانه شوفوا الانارة شلون قوية، تشوفون شلون انارة قوية، حتى العيون سودة تطلع عيونه ملونة. بس اقول لكم سر، ترى هي اصلا عيوني حلوة بس اخلي فلاتر. okay، هسه الحمد لله قدرت اشتري stand جديد. يا رب يوم اللي اشتري سيارة. احبكم هواية، يلا bye bye.